السلام عليكم الاخوان. كما كتشوفوا ال bassin اللي لا اله الا الله فيه شوية ديال الحجر، ماشي بزاف خلاص، ولكن شوية وصافي. واحد المسالة الاخوان اللي بغيت نشير ليها في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. بزاف ديال الدراري كيصيفطوا ليا ميساجات في الفيسبوك او لا ميسنجر، فانا ما كنجاوبش لا في الفيسبوك ولا ميسنجر، ما كنخليش بزاف الرسائل ديال الفيسبوك ولا ميسنجر، فراه ما كنخلوهمش، ما كيكونش ما كنجاوبش، كيمشي لكم ولا كيجي لعندكم، ولكن غادي ما خدام. داكشي علاش اللي بغى يتواصل معايا ولا اللي بغى يقول لي حاجة ولا اللي بغى يستفسر، مرحبا بكم في الواتساب. خلص الصفحة اللي فيها الواتساب، النمرة ديالي راه فيها الواتساب تما، ومرحبا بكم الجميع الاخوان، لان الواتساب فراه كنجاوب فيه. هادشي اللي بغيت نقول في هذا الفيديو هذا، لان بزاف ديال الدراري كيصيفطوا في ميسنجر، شحال من message راه كاين اكثر من 100 message تما، ولكن ما يمكنش لي انني، لان شي مرات الميسنجر كيمشي كاع، شي مرات كنردو كيمشي كاع. المهم الميسنجر ما كنخدموش، وكذلك الفيسبوك فراه كيصيفطوا واحد الرسالة ك اوتوماتيك، كيصيفطها اوتوماتيكيا، كيصيفطها داك الرابط اللي فيها راه ما خدامش. هادشي اللي بغيت نقول لكم الاخوان، وتحية لكم بزاف بزاف، وكنتمنى انكم تبارطاجيو les vidéos و j'aime وشي تعليق.